علاش ممنوع ارتداء الرقم 0 في كرة القدم؟ عندها علاقة بالماسونية؟ دير متابعة وتبعني. الفيفا في قوانينها تمنع اللاعبين من ارتداء الرقم 0، والأرقام المسموحة من 1 حتى 99، والسبب أنه الرقم 0 ما عندوش علاقة بكرة القدم. مثلا كي نشوفوا الأجنحة ديما يكون رقمهم 7 ولا 11، المهاجم الصريح رقمها 9، والحارس رقمها 1، أما رقم 0 فهو غير موجود في عالم كرة القدم. وحتى ارتداءه فيه نوع من الإهانة للاعب، لأنه الرقم 0 رقم سلبي. ولكن كاين لاعب واحد كسر هذه القاعدة ولعب بالرقم 0، هو اللاعب المغربي رحمة الله عليه الزروالي. لما كان لاعب في الدوري الاسكتلندي، بسبب الاسم تاعو زيروالي كان الجماهير يسموه 0 ولا 0، فهو قرر يرتدي الرقم 0. ما طولش بزاف، تعرض لضغوطات من الاتحاد الاسكتلندي وقرر يغير الرقم. من هو اللاعب الجزائري اللي يستاهل يلعب بالرقم 0؟ اكتب لي في التعليقات.